السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي عالم بشرى. كنتمنى الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما توصلوا بجديد و j'aime والتعليق من عندكم كتشجيع. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم تتبع الطلب ديال المنحة اللي حاليا تم الاعلان على المقبولين. المهم اول حاجة كندخلوا الموقع الرسمي ديال منحاتي، غادي نحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف او لا راه كيبان لكم فوق الرابط ديالو في المكان المخصص ديال البحث. المهم بالنسبة كندخلوا لهاد البوابة ديال منحاتي، كيكون هذه هي الصفحة الرئيسية. من بعد كنمشيو نوركو على ديك ثلاثة الشرطات اللي كاينين الفوق على اليمين ديالنا، كنضغطوا على خدمات الكترونية ثم تتبع الطلب، او ممكن تهبطوا للصفحه لتحت كيف ما مكتوب تماك خدمات، نضغطوا عليها، كنضغطوا على تتبع الطلب، كتخرج لنا هاد الصفحة. في الخانة الاولى كنديروا رقم مسار اللي كتكون عندكم في النتيجة ديالكم ولا في البكالوريا. بالنسبة للخانه الثانية كنديروا رقم تتبع الملف، يعني ملي كندفعوا طلب منحاتي كيخرج لكم واحد الوصل كيكون فيه رقم ديال تتبع ديال الملف. وبالنسبة اللي ما كيتوفرش عليه، دخلت على ديك لا تتوفر على رقم تتبع، انقروا هنا وشوفوا واش غادي يعطيكم، لانني بغيت نديرها معكم ولكن ما عطاني حتى حاجة، ممكن يتحل هذا المشكل من بعد. صافي كندخلوا داك الرمز اللي كاين في وسط اطار كيف ما مكتوب، ندخلوه في الخانة المخصصة وكنديروا دخول. من بعد ما كيخرج لنا واحد ال message لتحت اللي في هذاك الاطار ال orange ولا البرتقالي، يعني اللي تقبل راه كيديروا ليه انا راه تقبل، اللي ما تقبلش راه كيديروا ليه راه غير تم القبول ديالو. وحاليا راه كاين اللائحة الاولية، وممكن ثاني تخرج اللائحة الثانية. ديك الساعة ملي تسمعوا خرجت اللائحة الثانية عاودوا ديروا تتبع طلب وشوفوا واش نتوما من اللائحة الثانية. وراه اللوائح راه يمكن محطوطين في العمالة ديال المدينة ديالكم او في الجامعة او المدارس اللي تابعين ليها. بالنسبة للناس اللي ما تقبلوش راه ما بقاش الطعن كيف ما كان قبل، كان حيت كيحط ال dossier في العمالة وكان اللي ما تقبلش كيمشي يدفع الطعن في العمالة. حاليا ما بقاش كاين، كاين داكشي على حسب système على حسب مؤشر، ولكن صراحة داكشي ما واضحش وما بينش ما دايرينش العتبة استحقاق شنو هي. المهم نتوما سولوا على ريوسكم والله يسر الامور.